بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوق. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد التايمر أخرى، يعني مع كونتاكتور انيبولار، واحد الموتور. عندنا ترانسفورماتور هنايا. هاد الترانسفورماتور اللي كيدخل 220 فولت وكيخرج 12 فولت. عندنا كالعادة لاطار دخل المحول، ومن هنا فاز الكحل غيدخل الترانسفورماتور المحول، ومن هنا غيجي الديجانكتور، ومن الديجانكتور غيجي فين غيمشي غيدخل الديجانكتور كونتاكتور انيبولار. تبعوا معايا خيط الكحل. من كونتاكتور انيبولار غيدخل ديجانكتور مانيتو تيرميك، ومن ديجانكتور مانيتو تيرميك خيط الاسود غيدخل الموتور ديال البومبا ديال الماء. ومن هنا من هذا خدينا واحد لاشانت وديناها دخلناها في الديجانكتور مانيتو تيرميك اللي هو فاز، وديناها التايمر. ومن هنايا من هذا البورني هذا الثاني جبناها وعطيناها لاليمونطاسيون، يعني هذا ها لاليمونطاسيون ديالها الفوق والنوتر لتحت، عطيناها لاليمونطاسيون. والنوتر جا ديجانكتور، مشى ترانسفورماتور، هذا كيدخل 220 فولت يخرج 12 فولت. ومن هنا دخل ديجانكتور، من هنا دخل النوتر، ومن هنايا مشى ياك الزرق دخل ديجانكتور، ومتشانته من هنا مع ادو هنا لا بوبين ديال النوتر. ومن هنايا ها هو الخيط الازرق جا ودخل الديجانكتور مانيتو تيرميك، وخرج من الديجانكتور مانيتو تيرميك ومشى للموتور ديال البومبا. والنوتر خدينا منه خيط عاوتاني اليمونطاني فيه لورلوج هاهي، يعني لورلوج تاليمونطات من هنا ومن هنا. ومن سميتها واحد، يعني جا خيط ومشى لهذا البورد الكونتاكت الثالث، مفهومه دابا. ومن هنا خرجت 12 فولت، خرجت 12 فولت باش لهاد اللامب هاد البوله هادي خرجت 12 فولت 12 فولت، مفهومه دابا. قلنا لا طير دخل المحول اللي هو بالخضر، الفاز جا ودخل الديجانكتور، ومن الديجانكتور مشى المحول، ومن هنا دخل الديجانكتور الثاني الخيط الاسود وجا ومشى دخل الكونتاكتور انيبولار، ومن الكونتاكتور جا ودخل الديجانكتور مانيتو تيرميك، ومن هنا دخل البومبا ديال الماء. ومن هنا خدينا واحد لاشانت دخلنا الفاز هنا، خرجناه من ديجانكتور مانيتو تيرميك وديناه لا سميتها ديناه لورلوج المؤقت، ومن المؤقت جبناه وعطيناه لاليمونطاسيون، يعني هنا فاز التغذية للمؤقت. عندنا النوتر بالازرق يدخل ديجانكتور، من ديجانكتور غيمشي للمحول اللي كيدخل 220 فولت وكيخرج 12 فولت. ومن هنا غيمشي للديجانكتور الثاني، ومن الديجانكتور الثاني سيذهب الى الكونتاكتور انيبولار، ومن الكونتاكتور غيمشي وغيخرج ويدخل الديجانكتور مانيتو تيرميك وغيمشي لهنايا الموتور ديال البومبا. ومن هنا ما تنساوش واحد لاشانت، غدينا الكويل يعني لا بوبين A2 النوتر. من هنا خرج خيط يعني ديال الكونتاكت الثالث وذهب الى البوبينة A1، يعني بوبينة الفاز، كويل الفاز A1 A1. من هنا اخذنا خيط يعني النوتر الازرق وغدينا به التايمر، يعني التايمر التغذية الفاز من هنا والنوتر من هنا. من هنا خرج خروج خيطين لتغذية هذا المصباح، يعني 12 فولت. هذا المحول يدخل 220 فولت ويخرج 12 فولت. دابا مفهومه دابا هذا سميتو. Ici on a la terre rentre
dans le verre, dans le transformateur contact 220 volts sortie pour alimenter 12 volts de la lampe. Le phase rentre dans les disjoncteurs, le noir il sort de l'injecteur et va sur le transformateur. Ensuite, ce même phase, le noir va rentrer dans le disjoncteur et va directement rentrer dans le contacteur unipolaire. Ensuite, il va sortir du contacteur unipolaire et il va rentrer dans les disjoncteurs magnétothermiques et il va sortir des disjoncteurs magnétothermiques et il va alimenter la moteur de la pompe monophasée de 120 volts. De 120 volts. Ensuite, je prends en phase ici de contacteur unipolaire et j'alimente, je fais rentrer dans le disjoncteur magnétothermique le rouge et elle va sur le bornier du contact numéro 2. Ensuite de ce même contact, je prends une chaîne pour alimenter le phase de l'horloge. Le bleu, c'est le neutre. Le bleu rentre dans le disjoncteur et sort du disjoncteur et va sur le transformateur. Ensuite, ce même neutre va rentrer dans le disjoncteur, il va sortir du disjoncteur et va alimenter, il va rentrer dans le contacteur. Ensuite, il va alimenter la bobine A2. Ensuite, il va sortir de la bobine, de le contacteur unipolaire, il va rentrer dans les disjoncteurs magnétothermiques. Ensuite, il va sur la pompe monophasique. Ensuite, le neutre va alimenter le neutre de l'horloge, de bleu. Ici, on prend du contact numéro 3, un fil de l'horloge, il va directement alimenter la bobine de contacteur unipolaire A1. Ici, entrer 220 volts et sortir 12 volts pour alimenter la lampe. دونك مفهوم هذه عندنا اورلوج لاليمونطاسيون ديالها الفاز لهنايا والنوتر هنا. عندنا هنا البوبينه ديال A2 هنايا ديال الكونتاكتور انبولير، واحد هنا ديال الفاز. عندنا ديجاكتور مانيتوثيرميك، بومبا مونوفازي 220 فولت، ترانسفورماتور محول يدخل 220 فولت ويخرج 12 فولت، وعندنا دي دو ديجاكتور. كنتمنى الفيديو يعجب الناس، وكنتمنى ديروا لايك بارطاجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وانتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي. بعيد زيادة دابا بس قرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.